Salut les amis, j'espère que vous allez bien. معكم عزيزتي، مرحبا بكم في درس جديد من دروس لا كونجيغيزون. الدرس اليوم ان شاء الله هو الدرس الثاني من نوعه. بعد ما شفنا في الدرس الاول لو فيرب، شفنا لي زيليمون كي اون ريلاسيون افيك لو فيرب، شفنا لي فارياسيون لي في لا كونجيغيزون ديال لي فيرب اللي منهم لي فوا لي نومبر لي مود اكسيتيرا. ودرنا شرحت لكم لي مود في الفيديو الاول، ركزنا على لي مود. اليوم ان شاء الله في الفيديو نيميرو 2 غادي نركزوا على لي طون اللي هما الازمنه، هما من بين اهم الاشياء في لا كونجيغيزون لي طون. وغادي ندير لكم شنو هما لي طون اللي كاينين، وغادي ندير لكم كيلكو زيكزامبل. الوغ ركزوا معايا لا عطيكم السر. في لا كونجيغيزون ولا في لا لونغ فرونسيز عندنا لي طون تينقسموا لجوج ديال الانواع. لي طون اللي هما الازمنه تينقسموا لجوج ديال الانواع. حل معايا دابا من الاول باش تفهم ان شاء الله. تينقسموا لجوج ديال الانواع. تنقسموا لي طون سامبل اي لي طون كومبوزي. لي طون سامبل اللي هما الازمنه، لي طون هما الازمنه البسيطه والازمنه المركبه. الازمنه البسيطه والازمنه المركبه غادي نشرحوا ان شاء الله شنو هما الازمنه البسيطه، وغادي نشرحوا ان شاء الله شنو هما الازمنه المركبه. انت او انت لستم مطالبون ان تتعلموا جميع الازمنه. هذه باش نقول لكم الصراحه، الانسان غير مطالب انه يتعلم جميع الازمنه. كل ما عرف بزاف مزيان، ولكن الا ما عرفش تعرف غير واحد الانواع اللي غادي نوريهم لكم ابخي مزيان، راه غادي يقدر يديباني راسو، سواء غادي يقدر يكتب ولا غادي يقدر يهضر. فهمتوا؟ ولكن الناس اللي تتكون تابعهم القرايه خصهم يتعلموا جميع الازمنه. فهمتوا؟ بالاخص اللي تيديروا لا ليتيراتور فرونسيز. فهمتوا؟ اما سينون الناس اللي باغيين غير يتعلموا يهضروا ولا يتعلموا يقراوا ولا يتعلموا يكتبوا بها، يكفي انهم يتعرفوا بعض الازمنه وبعض لي مود. ما يعرفوش كاع لي، ماشي بالضروره، المهم تعرف، ولكن ماشي بالضروره تحفظهم وتكون ضابطهم. نتمنى ان الفكره تكون بانت لكم. فهمتوني ولا فهمتوش؟ الا كنتي اول مره تشوف القناه ديالي تنقول لك مرحبا بك في القناه ديالي عزيزتي. الهدف ديالها تعليمي 100%. ما تنساش تابونا وتفعل الجرس باش توصلك ديما الجديد. ما تنتمنى انكم تبارطاجيو لا فيديو مع لي زامي ديالكم، لي فامي ديالكم، في لونطوراج ديالكم باش تعمل الفائده. خصك تخليكم مع الانترو، ومن بعد منها غادي نبداو الدرس ديالنا ان شاء الله. الازمنه غادي نبداو بهم هما لي طون سامبل. لي طون سامبل فيهم اربعه: كاين البريزون، كاين لامبارفي، كاين الباسي سامبل اي الفيتور سامبل. البريزون شنو هو البريزون؟ البريزون هو المضارع. البريزون هو المضارع بلا ما نهضرش معاك حرفيا. البريزون هو المضارع. شنو هو المضارع؟ اكسبريم اون اكسيون او ان ايتا او مومون او لون بار. تعبر لي على حاله او شيء في واحد اللحظه معينه اللي تنهضروا فيها ديك الساعه، يعني اي حاجه تنهضر فيها دابا تنهضر فيها في ديك اللحظه. شنو تنخدم البريزون هو المضارع. فهمتوا؟ المضارع فاش بغيتي تهضر على شي حاجه تديرها دابا، ولا شي حاجه تقولها دابا، ولا شي حاجه تفعلها دابا، تتخدم البريزون. فتنتمنى ان الفكره تكون باتكم. بعض المرات تنقدروا نهضروا فيها على شي حوايج اللي غادي نقدروا يلاه غادي نديروهم في الفيتور بروش، شي حاجه قراب. فهمتوا؟ باغ اكزومبل هي هاد لا فراز اللي قلت لك جو بار دون 5 مينوت. جو بار دون 5 مينوت، انا ذاهب خلال 5 دقائق. فهمتوا ولا فهمتوش؟ يعني باقي ما مشيتش، ولكن غادي نمشي من هنا 5 ديال الدقائق. فهمتوا؟ تنتمنى الفكره تكون بانت لكم. هنا مثلا تنقول لك الحاجه عاديه، تنقول لك جيم لا ناتور، احب الطبيعه. هنا درت على واحد ليطا. فهمتوا ولا فهمتوش؟ قلت لك احب الطبيعه. واش فهمتوا؟ تنقول لك ولا اون اكسيون، تنقول لك جو ريغارد لو ماتش، تنشاهد المقابله، اشاهد المقابله. فهمتوا ولا؟ تنتمنى الفكره تكون بانت لكم. الوغ البريزون هو الساهل. شنو تيعبر لي؟ اكسبريم اون اكسيون او ان ايتا او مومون او لون بار. حاولوا توقفوا لا فيديو، قيدوا هاد الحوايج هادو باش نزيدكم حوايج اخرى ان شاء الله باذن الله. ركزوا معايا الله يخليكم. غادي نشوفوا ان شاء الله دابا لامبارفي. شنو هو لامبارفي؟ بعد ما شفنا البريزون دابا غادي نشوفوا لامبارفي. لامبارفي اكسبريم اون اكسيون باسي، نون تيرميني. تعبر لي اكسبريم، هي تعبر على واحد الحاله مالها دازت وما سالاتش، باقا ما سالاتش، نون تيرميني، باقا ما سالاتش. او بيان الحاله الثانيه اون اكسيون ريبيتي، ولا شي حاجه تتعاود، ولا ابيتويل، شي حاجه اعتياديه. الوغ حاولوا تعقل عليا. قلنا لامبارفي اكسبريم اون اكسيون مالها باسي نون تيرميني، او بيان اون اكسيون ريبيتي ولا ابيتويل. نعطيكم دي زيكزامبل باش تفهموا. لي زيليف غاردي لو سيلونس. الأطفال التزموا الصمت. يعني ديما الأطفال كانوا تيلتزموا الصمت. واش فهمتوا ولا فهمتوش؟ ابخي شوفوا هنا صرفناه في لامبارفي، هذا 3 بيرسون بلوريال.
tous les jours je regardais la télévision tous les jours je regardais la télévision كل يوم كنت أشاهد التلفاز. لاحظتوا شي حاجة habituelle شي حاجة habituelle فهمتوا؟ تنتمنى أن الفكرة تكون بانت لكم. هنا لي زيليف غاردي لو سيلونس زعما راه شي حاجة تتعاود. كانوا ديما لي زيليف فاش كنت يدخلوا للكلاس كانوا يلتزموا الصمت. تنتمنى أن الفكرة تكون بانت لكم. الوغ هذا هو l'imparfait. حاولوا تقيدوا باش نشوفوا إن شاء الله après le passé simple. ركزوا معايا الله يخليكم غادي نكملوا ان شاء الله لي طون اللي بقاو لنا في لو طون سامبل. باقي لي لو باسي سامبل. لو باسي سامبل لو باسي سامبل شنو هو الماضي البسيط؟ لو باسي سامبل اكسبريم دي في توتالمون اشوفي essentiel dans le récit. شنو تتعني اكسبريم دي في توتالمون اشوفي؟ شنو تتعني؟ هي تتعني تتهضر على احداث انتهت فعليا، انتهت في مره، انتهت في مره، شي حدث انتهى في مره. essentiel dans le récit. في الحكي هو مهم بزاف في الحكي تنستعملوه بزاف زمن الحكي. عقلوا عليه راسكم بزاف. وهو واحد المعلومه باش تفهموها لو باسي سامبل ما تيتقالش اورالمون مي اون نيفو ديال ليكريتور تيتقال غير كتابيا ما تيتقالش شفويا. ما يمكنش تبدا تصرف فعل شفوي فعل في الباسي سامبل ودوي به لا تيتقال غير كتابيا. فهمتوا هادشي علاش هو essentiel dans le récit. مثلا تقول لك je m'assoupissais lorsque le téléphone sonna. شنو هي المعنى ديالها؟ كنت نبكي فاش صونا التليفون. جو ماسوبيسي لورسكو لو تيليفون صونا. كنت نبكي فاش صونا التليفون يعني كنت نبكي فاش صونا التليفون يعني فاش صونا التليفون شنو هو؟ انا راه صافي راه تنبكي. ركزوا معايا عندنا لو فيتور سامبل. الفيتور سامبل هو المستقبل البسيط ولا المستقبل القريب نورمال بحال بروش. فيتور سامبل بحال بروش تقريبا. exprime une action à venir d'une manière certaine. exprime une action à venir. تعبر على شي حاجة جاية d'une manière certaine. جاية فعليا ماشي جاية غير جاية وصافي شي حاجة اللي هي جاية. مثلا تنقول لك par exemple demain غدا nous prendrons le premier train. غدا سوف نأخذ أول قطار. demain nous prendrons le premier train. demain nous prendrons le premier train. غدا سنأخذ أول قطار. alors هذا هو le temps. Les temps simples, présent, l'imparfait, futur simple et le passé simple. حاولوا تركزوا فيهم، حاولوا تعاودوهم، حاولوا تفهموهم باش تعرفوا وقتاش نديروا هذا وقتاش نديروا هذا وقتاش نديروا هذا، ما تبقاش عندكم اشكاليه فيهم. دابا غادي ندوزو ان شاء الله لاياش لي طون كومبوزي، الازمنه المركبه. هذه الازمنه البسيطه. دابا غادي نشوفوا ان شاء الله الازمنه المركبه. حاولوا توقفوا الفيديو وقيدوا هذا الشيء باش نكملوا ان شاء الله الدرس ديالنا. فوالا ركزوا معايا الله يخليكم. دابا لي طون كومبوزي، لي طون كومبوزي الازمنه المركبه. ركزوا معايا الله يخليكم. بعد ما شفنا لي طون سامبل غادي نشوفوا لي طون كومبوزي. لي طون كومبوزي عندنا تما اربعه. كاين لو باسي كومبوزي. لو باسي كومبوزي اكسبريم اون اكسيون بريزونتي كون تيرميني. تيهضر لي على شي اكسيون تسالات، تيعبر على شي اكسيون اللي تسالات. مثلا تنقول لك hier j'ai visité mes parents. hier البارح زرت عائلتي، يعني سالات راه البارح زرت عائلتي. برافو. ركزوا معايا. كاين لو بلو كو بارفي. لو بلو كو بارفي عنده علاقه باش بلا بارفي. لو بلو كو بارفي اكسبريم une action passée accomplie avant une action indiquée à l'imparfait. تيجي كي دابا كاين l'imparfait تا هو راه في الباسي. البلو كو بارفي تيجي نورمالمون ورا هذاك l'imparfait. زعما شي حاجه في الماضي ديال هذاك l'imparfait هذيك. فهمتوا؟ شي حاجه تتوقع في الماضي ديال الماضي. ركزوا معايا راسكم بزاف. كاين اخر لو باسي انتيريور. باسي انتيريور حتى هو في الماضي ديال الماضي ديال الماضي ديال لو باسي سامبل. المهم بلا ما تحمقوا راسكم مع هذا. فهمتوا؟ ركزوا لي على هذوك اللي وريتكم قبيله والباسي كومبوزي. ابري كاين الفيتور انتيريور. فيتور انتيريور شنو هو؟ حتى هو عباره اكسبريم اون اكسيون باسي اكومبلي مالو عنده علاقه باش نورمالمون عنده علاقه او فيتور سامبل. او فيتور سامبل. حاولوا تركزوا راسكم بزاف، حاولوا غير تعرفوهم. كاين لو باسي كومبوزي، لو بلو كو بارفي، le passé intérieur et le futur intérieur. اللي تركزوا عليهم مزيان. حاول تركز لا تكسر. اللي غادي تركز عليهم مزيان واللي غادي ندير لكم نوريهم لكم غادي نبقاو نخدموا بهم. كاين البريزون، l'imparfait، passé composé، futur، futur simple. عقلوا عليهم راسكم مزيان. هادو الربعه اللي خصكم تركزوا عليهم مزيان مزيان مزيان. هادو في لو طون ديالاش ديال لانديكاتيف. alors présent، passé composé، imparfait et futur simple اللي هو الفيتور. حاولوا تعقلوا عليهم راسكم بزاف حيت هادو هما المهمين اللي غادي نبقاو نخدموا بهم بزاف. حاولوا تقيدوا هذا الشيء هذا باش نعطيكم دي زيكزامبل منهم باش تفهموهم. حاولوا توقفوا لا فيديو وقيدوا هذا الشيء هذا.
تابعوا معايا الله يخليكم. هذا واحد الطابلو ريكابيتولاتيف ديال اش ديال لي terminaisons ديال 3 groupes. Premier groupe, deuxième groupe et troisième groupe. Le premier groupe, le verbe chanter. Deuxième groupe, le verbe finir. Troisième groupe, le verbe devoir. حاولت نديرهم لكم في الثمانيه ديال الازمنه ولا في الثمانيه ديال لي طون اللي تيتصرفوا مع الانديكاتيف. كاين بريزون، لامبارفي، باسي سامبل، futur simple, passé composé, plus que parfait, le passé intérieur, le futur intérieur. حاولوا تركزوا معايا. خديتكم غير في البروميي بيرسون سينغولي اللي هو جو، خدمتو لكم كله في جو غير باش تشوفوا الفكره. اذا من بعد راه غادي نشرحوا كل واحد بوحدو، جميع المجموعات كل مجموعه بوحدها، وغادي نوريكم القوالب ديال لا كونجيغيزون ان شاء الله باذن الله. حاولوا تركزوا معايا. مثلا بريزون تنقولوا جو شونت، جو فيني، جو دوا. في الامبارفي تنقولوا جو شونتي، جو فينيزي، جو دوفي. في الباسي سامبل تنقولوا جو شونتي، جو فيني، جو دو. في الفيتور سامبل تنقولوا جو شونتوغي، جو فينيري، جو دوفري. في الباسي كومبوزي تنقولوا جي شونتي، جي فيني، جي دو. في البلو كو بارفي تنقولوا جافي شونتي، جافي فيني، جافي دو. في الباسي انتيريور تنقولوا جو شونتي، جو فيني، جو دو. في الفيتور انتيريور تنقولوا جوغي شونتي، جوغي فيني، جوغي دو. هادو الدراري هو لا كونجيغيزون في les temps اللي عندي simple et composé. تنتمنى ان الفكره تكون باتكم. هذا غير اكزامبل، هذا غير اكزامبل في البروميي جروب، دوزيام جروب اي تروازيام جروب. خصكم تقيدوا، حاولوا تعقلوا عليها. من بعد ان شاء الله فاش في الدروس الجايه ان شاء الله غادي نديروا في البروميي جروب كيفاش نصرفوهم فيهم، في الدوزيام جروب وغادي نشوفوا حتى لي مود. غادي نشوفوا في الانديكاتيف، هذا في الانديكاتيف غادي نشوفوا الكونديسيونيل، السبجونكتيف، غادي نشوفوا الامبيراتيف ان شاء الله باذن الله. حاولوا غير تركزوا معايا وبغيتكم غير تبارطاجيو لا فيديو باش يعم الفائده وكلشي يستافد. عندكم شي دراري صغار باقي تيقراو غادي يفيدهم بزاف، الناس اللي تيقراو اوسي غادي يفيدهم، الناس اللي باغيين يتعلموا من بعد غادي نوريكم شنو هما لي طون اللي غادي تبداو تركزوا لي عليهم مزيان في لا كونجيغيزون. حيت كاينين دي طون هما زوينين غادي تعرفهم ولكن ما تركزش عليهم بزاف باش ما يتلفوك ما والو. فهمتوا؟ حاولوا تقيدوا راسكم بالسر هذا الدرس هذا ولا هذا لا فيديو هذا، قيدوه، عقلوا عليه الله يخليكم. ولا كنتي اول مره تتفرج في هذا تفرج في الحلقه الاولى، وان شاء الله جايين الحلقات الجايين ان شاء الله باذن الله غادي يكونوا زوينين ان شاء الله او نيفو ديال لا كونجيغيزون باش تشدوها مزيان. كما معكم زيد الى امل، نلقى بكم في فيديوهات جايه. نقول لكم السلام.